عشاق القطط حول العالم، أهلا وسهلا بكم. القطط حيوانات غامضة، ومن الصعب التنبؤ بتصرفاتها، وإذا كانت لديك قطة ربما أنت تعرف أن القطط تقوم ببعض التصرفات الغريبة، مما يثير الكثير من الفضول لمعرفة السر وراء تصرفاتها. وفي هذا الفيديو سنقدم لكم تفسير وشرح 7 تصرفات غريبة تفعلها القطط، ففرجة ممتعة. رقم 7: طلب الطعام ثم عدم تناوله. القطط أحيانا قد تتوسل للحصول على بعض الطعام، ثم بعد الحصول عليه تشمه وتبتعد بعيدا عنه. هذا من أغرب الأشياء التي تفعلها القطط، وفي الحقيقة هي تكون تريد الحصول على بعض الحب والاهتمام، وليس الحصول على الطعام. إن القطط تربط مسألة الحصول على الطعام بالعناية والاهتمام، فإطعامها يعني أنك تحبها. لذا إذا كانت قطتك ترغب في بعض الاهتمام قد تلجأ إلى طلب بعض الوجبات الخفيفة، لكن إذا رأيت أن قطتك تفقد اهتمامها بوجباتها المفضلة فربما تكون تعاني من مشكلة ما، مما يستوجب عليك عرضها على البيطري. رقم 6: الجري بسرعة بشكل مفاجئ. هل قطتك تنطلق بشكل مفاجئ كالمجنونة؟ إذا كانت تفعل ذلك فغالبا هذا يكون بسبب طاقتها المكبوتة. يعود أصل القطط المنزلية إلى الحيوانات المفترسة، وغريزة الصيد تستيقظ داخل القطط المنزلية من حين لآخر. إذا كانت قطتك لا تقوم بالتمارين الكافية خلال يومها فقد يكون الجري بشكل سريع بالليل طريقة لتفريغ بعض من طاقتها، كما أن شمها لرائحة حيوان آخر أو سماعها لعصفور خارج النافذة من بين الأسباب التي تدفعها أيضا للركض المفاجئ. وخاصة أن القدرة السمعية للقطط أفضل بكثير من قدرة البشر، والقطط يمكنها أن تسمع أصواتا لا يمكن للبشر سماعها. رقم 5: لماذا تقوم بدفن فضلاتها؟ ربما قد تربط سلوك دفن قطتك لفضلاتها بالنظافة، لكن سبب فعلها هذا أعقد من ذلك. القطط يمكنها تمييز فضلاتها عن فضلات القطط الأخرى، وهذا بفضل مادة كيميائية موجودة في فضلاتها. هذه المادة فريدة من نوعها، ويطلق عليها اسم الفيرومونات. والقطط في البرية تقوم بسلوك دفن فضلاتها لكي لا تجذب إليها عيون الحيوانات المفترسة الأخرى التي قد تصل إليها عبر شم رائحة فضلاتها. وبالرغم من أن القطط المنزلية لا تعاني من تهديد الحيوانات المفترسة، فقد حافظت على هذه العادة التي كان يواظب عليها أجدادها. رقم 4: لماذا تتدحرج عندما تراك؟ هل تساءلت يوما ما لماذا قطتك تظهر لك بطنها عندما تراك؟ قد تعتقد أنها تريدك أن تفرك بطنها، لكن معظم القطط لا تحب لمس بطونها. إذا كانت قطتك تستلقي على ظهرها وتكشف لك بطنها فهذه طريقتها في التحية، فكأنها تقول لك مرحبا وأنا سعيدة برؤيتك. رقم 3: لماذا تقوم بالخدش؟ هناك أسباب عديدة لقيام القطط بسلوك الخدش، فهي قد ترغب في إزالة الطبقة الميتة من مخالبها، أو تسعى لحرق الطاقة المكبوتة داخلها. ولكن في أغلب الأحيان القطط تخدش من أجل تحديد أماكن سيطرتها، فهي تترك علامات بصرية، وكذلك بعضا من روائحها الخاصة، فهي تمتلك غددا مخفية تحت أقدامها تساعدها في نشر رائحتها على الأشياء التي تخدشها، وذلك حتى تحذر القطط الأخرى من الاقتراب منها. وهي تفعل هذا السلوك بشكل غريزي حتى وإن لم تكن معها في البيت أي قطط منافسة. رقم 2: لماذا تقوم بتجاهلك؟ هناك اختلاف كبير بين نظرة القطط للتفاعل الاجتماعي وبين نظرة الإنسان. القطط كائنات مستقلة جدا، هي تحب أن تترك لها مساحة كافية وألا تخنقها بكثرة العناق والتقبيل. إذا كانت قطتك لا تستجيب لك عندما تقوم بالنداء عليها فهذا أمر عادي جدا،
فبكل بساطة هي تكون مرتاحة في حالتها، ولا ترى أن هناك أي سبب مقنع يدفعها للنهوض والمجيء إليك. هذا هو منطق القطط وكل السنوريات عموما. إذا تجاهلتك قطتك فقد دعها وشأنها، وستقدر لك هذا كثيرا، وستعوضك بمنحك الكثير من الحب عندما تكون في مزاج جيد. رقم 1: لماذا تنام فوقك؟ ربما أنت أيضا تنام قطتك فوقك عندما تكون نائما أو فقط مستلقيا. القطط تحب الدفء، وهذا الحب للدفء يكون من بين أسباب نومها فوقك، لأن جسد الإنسان يعتبر مصدرا مهما للدفء. بالإضافة إلى هذا، فشعورها بالأمان معك هو واحد من بين أهم أسباب نومها فوقك، لأن فترة النوم كانت تعد حالة ضعف تعرض القطط البرية لهجمات أعدائها، ونومها فوقك يشعرها بالأمان لأنك ستحميها. كما أنه بالرغم من أن القطط حيوانات مستقلة، فهي تشتاق لك بالنهار كثيرا، ونومها فوقك يشبع حاجتها بالبقاء قربك لأطول مدة ممكنة. كان هذا تفسير وشرح أغرب 7 تصرفات تقوم بها القطط. إذا كان قطك أو قطتك تقوم بتصرفات لم نذكرها في الفيديو، شاركها معنا في التعليقات.